طفلك يعاني من السعال والكحة المزعج خصوصا في الليل؟ هل تبحثين عن وصفة طبيعية وآمنة تهدئ الكحة دون أدوية؟ إليك وصفة منزلية فعالة بمكون واحد فقط من مطبخك، سيحبها طفلك. صلي على النبي الكريم في التعليقات، وادعمني بمتابعة وقلب للفيديو. خذي برتقالة ناضجة واغسليها جيدا. قومي بإزالة غطاء صغير من الأعلى، ثم احفري قليلا من الداخل دون إتلاف القشرة. أضيفي ملعقة صغيرة من السكر داخل البرتقالة، ثم أغلقيها بالغطاء. ضعيها في حمام مائي واتركيها تطهى بالبخار لمدة 15 إلى 20 دقيقة. بعد أن تبرد قليلا، قدمي ملعقة أو 2 من العصير الدافئ لطفلك صباحا ومساء. هذه الوصفة طبيعية، آمنة وفعالة للأطفال من عمر 1 فما فوق. جربيها وشاركي تجربتك، ولا تنسي دعمنا بمتابعة لتصلك المزيد من الوصفات المجربة. صحتكم تهمنا. نلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله.